اللهم انصر اخواننا في فلسطين وفي السودان وفي سوريا. ان شاء الله صيامكم طيب. عندي منتج ابغى افتحه معاكم. اراء اوليه عن الجهاز. ما هو الشيء؟ ليش شريته؟ ما الهدف منه؟ مين المفروض يشتريه؟ لان هذا الجهاز كثير نيش. انا يمكن غلطان اني شريته اصلا. انا غلطان لاسباب واجد، مو بس اني شريت هذا. بس يعني الحين نشوف. بسم الله. طيب، مرحبا، انا محسن من المستقبل. مستقبل. وقاعد اقول ان الجوال اللي انا حاطه هنا القديم اللي المفروض يصور تحت عشان تشوفون الطاوله حقتي ما كان شغال، فللاسف راح الانبوكسنج والتجربه هذه. بس الفيديو لسه مفيد، تكملوا واستانس. اوه ثقيل شوي. ثمنيل. ايش هذا الشيء؟ بقول لكم ايش هذا الشيء بعد ما افتحه. طيب، رائحة جديدة. تشيك. طيب، عندنا سلك مرقط. ليش مرقط؟ USB-A إلى USB-C. عندنا ستيكر، عندنا كتيب تعليمات. طيب، وزنه معقول. صدق توقعتها أثقل شوي. الناس لما تشوف الدعايات الانبوكسنج الثاني والناس والمراجعات تحس انه بيطلع اثقل من تعليقات الناس. اوكي، الله. Get a room, you two! تذكرون جيم كيري لما هذه براون سويتشز. هذه السويتشز براون. احب الاشياء اللي فيها ازرار واشياء تلفها، اشياء اليدويه اكثر من الاشياء الرقميه، الشاشات واللمس. تذكر جهاز الراقنه او ما تسمى بالمرقنه ايضا، جهاز تحط فيه ورق، فيه حبر، تستخدم لوحه المفاتيح. تك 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 تك. هذا الجهاز يا طويل العمر يدعي. مرحبا، انا محسن من المستقبل. المفروض الحين تفهم كل ما تشوف محسن حق المستقبل يسوي مونتاج اني اخفقت في سلسله التصوير في نقطه معينه. ف مرحبا، اهلا وسهلا. لاي سبب ما قطع الصوت، وقف تسجيل. فصراحه بغيت امسح الفيديو كامل، بس والله واحد زمان عنكم وده يفتح مواضيع وده يسولف. ف يعني العوض عن الله. العوض علي. الصبر. ما هي المشكله اللي هذا الجهاز يدعي او قاعد يحاول يحلها؟ كل جهاز يطلع المفروض يقول لك في مشكله في العالم، في المجتمع، عند الناس، او في جماعه من المستهلكين عندهم مشكله معينه، فانا الشركه راح اصنع جهاز معين يعالج مشكله هذه المجموعه من الناس ومنها بيجي ربح. طيب، ما هي المشكله اللي الفري رايت، هذا اسمه فري رايت، عندهم 3 اجهزه نجيها بعد شوي. فايش المشكله اللي هي قاعده تحاول تعرقل معها؟ مشكلتين رئيسيتين. المشكله الاولى هي المثاليه. في ناس وانا منهم لما نفتح صفحه وورد ونجي نكتب، شفت لما تكتب كلمه غلط وورد يلون لك اياها تحت خط احمر صغير، بمعنى انه هي يا شيك يا غبي انت في كلمه غلط فوق، روح عدلها. في ناس يمديهم يتجاهلون هذا ويكملون كتابتهم، يكملون المسوده الاولى، الفيرست درافت، وحياتهم بخير. انا مو منهم. انا كل شوي بيعرقلني اني اكتب، اني اوقف، اني اروح اصلح الكلمه وارجع اكتب واروح اسوي احرك الجمله من مكان الى مكان ثاني، ارجع اقرا الجمله واقول تدري شنو هذه جمله غبيه، ارجع امسحها وامسح انا عمليه التصحيح والتعديل تعرقل علي عمليه الكتابه. خلينا نعيد. عمليه التصحيح الاديتنج تعرقل علي عمليه الكتابه. في هذا الجهاز الغالي جدا شالوا منك عمليه التصحيح. هنا ما يمديك تسوي اديتنج. هذا الجيل الثالث. الجيل الاول ما يمديك تروح السطر اللي وراك. الجيل هذا لازم تضغط زرين مع بعض وما ادري شو تسوي عشان تحاول تروح فوق. تصعيب عمليه التصحيح. فانت هنا انت ما تجي تصحح كلام كتبته، وما يمديك ترسل كلام انت كاتبه في مثلا في وورد الى هنا. الوسخين جدا وحركه مره وسخه. الميزه حاطينها اظن بسبسكريبشن. واضح تلاحظ كيف نبره صوتي وانا اتكلم عن هذا المنتج. لسه ما استخدمته، بس من اللي انا اعرفه ومن توقعاتي فيه، علاقتي فيه حب وكره بسبب السعر وبسبب
في احتمالية فشل مرة عالية من الناس اللي بيشترونه، لأنه مو أي أحد لازم يشتريه. أنا يمكن مو لازم أشتريه، هذا بيبين مع الوقت. نقطة أيضا بتطرق لها بعد شوي. فأرجع أقول يحاول يحل مشكلتين. مشكلة المثالية إنك كل شوي تحاول تصحح وتعرقل نفسك، هذا وظيفته إنك تطلع المسودة الأولى، تطلع الفيرست درافت حقك، ولأنه ما في تصحيح ما في إنترنت، بس يمديك تاخذ حرفيا تشيله، حرفيا تشيله وتروح مقهى وتزعج الناس بالكيبورد حقك الجامد. ما تزعجني لو أنت جنبي واسمع الكيبورد هذا، بروح أقول لك هاي أخبارك شو نسوي؟ حتى أنا عندي كيبورد في البيت طلع أصوات بس وش يصير. طيب، فهذا يشيل عنك اللهو والملهيات. فما في انترنت، ما في نوتيفيكيشنز، ما في، عشان انت تنشغل وتضيع وقتك حرفيا لازم انت تقوم او تمد يدك في جيبك تطلع شيء يشغلك. بس اذا انت معك هذا الجهاز، انت في غرفة مختلفة قطيت جوالك برا الغرفة، ما يمديك تتلهى، انت خلاص انت والورقة البيضاء. هذا شيء اظن يخوف كثير ناس كاتبين او كتاب، سواء على الصعيد الجامعي او خصوصا على الصعيد المهني. الكتاب صفحة بيضاء رعب لك، لان انت ايش بتكتب بالصفحة البيضاء لما تبغى تكتب فيها؟ مثلا شفت هذا الجهاز، هذا سوبر نوت، بس الشركة الام اسمها راتا، RATTA. ف فري رايت الشركة، هذا السوبر نوت امهم او البيرنت كومباني اسمها راتا، الام او الشركة الام اسمها استرا هاوس. بتطول لو تلاحظوا هي تشتغل، لان هذا الطبيعي في الاجهزه ذات الحبر الالكتروني الاي انك، هذا طبيعي. ان اول ما تشتغل او البوتينج يطول، يعني مش دائما بيكون كذا الحال ان ننتظر. تضغط الزر نيو والزر نيو، لو تلاحظ اللاج لما بمعنى لما اكتب كلمه شوي يتاخر لما يطلع. هذا في ناس يزعجهم، في ناس ما يفرق معاهم. انا ضمن الناس اللي ما بتفرق معاهم صراحه، لان انت هنا متوقع انك تخطئ كثير. هنا اصلا لاحظت الغربيين اللي يكتبون الخواجه شو يقولون؟ يقولون ما كنا نعرف ان احنا ما نعرف نهجي، لان انت تفكر انك تعرف تكتب زين ما تعرف. شو اللي احكم عليك؟ ولا انت ما تعرف. الاوتو كوركشن او التصحيح الالي هو اللي يصحح لك نص حياتك، بس ما يصحح مشاكلك اللي انت تعرفها الدفينة. هنا انت بتلاحظ انه ما في اوتو كوركشن، فلما تنقل هذا الى وورد او جوجل دوكس او هذا، او يمديك تنقله زي كذا، او يمديك تشبكه بسلك USB-C الى لابتوبك وتشوف الملف حقك، بتلاحظ ان عندك اغلاط كثير لغويه، كثير غلط، كثير غلط. ف يعني في عربي طبعا يدعون انه في 60 لغه. هذا عباره عن 3 ملفات، ملف واحد، ملف اثنين، ملف ثلاثة، ABC الف باء جيم فقط. ما يمديك تزيد ملفات زياده، بس يمديك تضيف خلينا نقول مستندات على كيفك. يمديك تحط مثلا مستند A لقناه اليوتيوب، مستند B لمقالاتك الجامعيه، مستند C حق يومياتك. عن انا اليوم توشت مع اهلي مع ابوي. عندك ابو؟ ما شاء الله عليك، الله يخلي لك، الله يخلي. الله يرحمك يا بابا، الله يرحمك. معليش. احد المزايا المهمه فيه اللي كثير اثارت انتباهي، لما بتضغط زر النيو والسبيشل، شوف ايش يتغير هنا. عندك بعض الخيارات، فمثلا يبدا العداد حقك انه يبدا عد تصاعدي للوقت. يمديك تقول بكتب نص ساعة في اليوم، خلاص ما يحتاج جوالك يكون معك ولا أي جهاز، ويلا أنتوا هذا الجهاز والوقت قدامك. تقدر تسوي رايترز سبرنت، إنك تقول بكتب نص ساعة يوميا مهما كان الثمن، وبس تكتب مرحبا بالعربي طبعا. إيش غيره عندك ما يكون في شيء، أو عندك فري رايت اللغة الإنجليزية هنا، واسم الفولدر اللي هنا بي، أو اسم الملف بي، أو عدد الكلمات. هذا عدد الكلمات، مثلا Hi this is محسن، 4 كلمات. فيمديك بشكل مرة بسيط تعرف معلومات مرة أساسية عن أنت إيش قاعد تسوي بهذا الجهاز أصلا. إيش بعد يمديك تسوي؟ هذا حق الفولدرز زي ما قلنا ألف، هذا حق الفولدرز ألف باء جيم ABC. هذا حق الواي فاي اون او اوف، انا بطفيه ما يهمني الواي فاي حاليا. هاي this is محسن، this is my free write a very
expensive device. طيب خلني كيف اروح فوق الحين. كلمة محسن مو عجبتني، انا كاره اسمي ابغى اشيله. لا حرفيا عشان اروح لهالكلمة فوق هذه لو تشوف ما ادري تشوف زين، عشان اروح السطر اللي وراي عشان امسح ذيك الكلمة لازم اضغط زر. في نقاط احتكاك عشان تسوي تعديلات بسيطة. هذا اللي انا احتاجه، هذا اللي واضح ان في ناس كثير يحتاجونه، لدرجة ان عندك منتج ينباع بسعر مرة غالي عشان بس في ناس مو قادرين يقولون لا بسوي تعديل بعدين. في ناس زي كذا، في ناس. بكلمك عن البدائل اللي فكرت اشتريها او اسويها بدل ما اشتري جهاز مرة غالي اللي ممكن انت تكون مهتم فيها. ارجع اقول هذا جهاز مش لاي احد. اذا انت عندك مشكلة او اذا تحس بيساعدك، لان كثير من الكتاب، وانا اتكلم كتاب اي مهنتهم الكتابة، اللي وظيفته يقعد قدام جهاز كتابة 4-5 ساعات في اليوم طبيعي، يقولون ضاعف الاوتبوت حقهم، ضاعف نسبة انهم يكتبون كلمات 40-30-20%. كل احد كاتب قال او ادعى انه ضاع، واغلبهم ترى يعني لم يرسل لهم هذا الجهاز، اغلبهم اضطروا يشترونه بفلوسهم الشخصي، فما هم بحاجة انهم يعني يطبلون لاحد. عرفتوا؟ انا لم انت ما انت فاهم. انا بجيك بعد فتره غالبا بشتم في نفسي او في هذا، لان هذا الجهاز بيحطك قدام موقف مره صعب، وهذا اللي مخوفني. وهو ايش؟ يلا انت شريت الجهاز اللي يفصلك عن اللهو والانزعاج، وقعدت في غرفه ما فيها جوال، انت لسه مو قاعد تكتب. ايش يعني؟ هل يعني انت فشلت؟ هل يعني المشكله فيك وما في جهاز راح ينقذ مشكلتك في اللهو انك في اللهو؟ فهمت علي؟ وانك انت عندك مشكله اعمق من انك تحتاج جهاز يحلها. هذا اللي مخوفني شوي. هذا اللي واحد قال احد المراجعات، واحد قال هذه المشكله، قال لاحظت انه اوكي قعدت في غرفه ابغى اكتب عشان الهي نفسي، لاني متعود الهي نفسي، كنت لازم اطلع برا الغرفه اروح ادور جوالي. ف يحطك في هذا الموقف. خلني اوريك موقعهم. هذا موقعهم الرسمي فري رايت، وهذا منتجاتهم الثلاثه البديله، ونشوف اسعارهم مره واحده. اجدد منتج لهم الالفا، ما قبلها الترافلر، واخيرا واقدم منتج هو السمارت رايت. مرور كرام. بس هذا الالفا عباره عن وش؟ عباره عن شاشه صغيره جدا صغيره. ارخص جهاز عندهم سعره 1320 بدون الشحن. شاشه LCD مش LSD، الشاشه LCD. تذكر شاشات الحاسبات حقتك حق الجامعة نفس الشاشة؟ اوكي. المراجعات العامة عن هذا كانت ان الكيبورد سيء، بس هذا ارخص شيء لو انت تبغى تخش هذا العالم، عالم الكتابة المفصلة، وما تبي تدفع فلوس اغلى، لان هذا غالي برضو على اللي قاعد يسويه. هذا المدخل حقهم. مشكلة ال LCD اللي اعرفها مع الوقت يصير سيء، الشاشة يعني تصير سيئة، فمو شيء متحمس له. طبعا في الوان ما يهمنا. ايش الجهاز الثاني عندهم اللي يهمنا اكثر؟ الترافلر. هذا اللي دخلني هذا العالم اصلا، اللي عرفت انه في جهاز وبسعره ب 1900 بدون سعر الشحن. 1900 اغلب كثير، بس ايش كثير متنقل. لو انت تذكر لو مراجعتي القديمه حق السوبر نوت هذا، انا يهمني الجهاز يكون متنقل، يهمني الجهاز اقدر اقطه بشنطتي الصغيره جدا، واحط الكندل حقي واحط السوبر نوت حقي وخلاص في شنطة صغيرة، واتنقل فيها كل اغراضي، والجيوب تكون فاضية، واكون شوي متحرر زي كذا. فهمت علي؟ بس ايش اللي منعني عنه؟ عدة اشياء. كثير في مراجعات من الناس يقولون انه يعلق، وانه شعوره ملمسه وكذا انه قابل للكسر، تحسه جودة متدنية للسعر اللي بتدفعه. فكر فيها، بتدفع 1900 بدون الشحن، بدون القيمة الجمركية، يقول بيوصل 2300 2400. 2400 ليش؟ عشان شيء يعلق. كثير ناس بعضهم يقولون يعلق، شيء تحسه ممكن ينكسر تطيح عليه، او شيء تحس جودة لك عليه. ليش تشتري؟ دقيقة كيف تطفي؟ هذا الترافلر زي ما قلت لك بتدفع شيء غالي 1900 على
جهازهم مش الرئيسي، مش الفلاج شيب. ليش؟ خصوصا ان الفلاج شيب ضيف عليه شوي، مو شوي، ضيف عليه زياده وخلاص بتشتري شيء قوي تحسه واضح ان هذا المفروض يقعد معك 6 7 10 8 سنوات. في اشخاص على اصلا يوتيوب عندهم يسوون مراجعه بعد 5 6 سنوات. ما اتخيل الترافلر بيقعد معك 5 7 6 8 سنوات. فعشان كذا اخترت هذا على الاثنين البقيه، مش لان ابغى ادفع فلوس، مش لاني املك هذه الفلوس الزايده بسهوله، بس عندي فلسفه معينه ابغى الحقها لاخر لحظه، وهي اللي خلتني ادفع هذا المبلغ. خلينا نروح نوصل المبلغ، لسه ما وصلنا على المبلغ. سعره يا طويل العمر والسلامه 2470 دون الشحن ودون بقيه الاشياء. مع بقيه الاشياء المفروض يطلع لك عشان يوصل لباب بيتك من الشركه الام الى عندك 3100. انا ما دفعت 3100، انا بعت اشياء من البيت سهلت علي اشتري هذا. لولا ان انباعت بعض الاشياء هذه، هل كنت بنقه المبلغ؟ هل كنت بقطه؟ ما ادري، ما اتوقع، لان مجازفه المنتج هذا جدا نيش لاشخاص معينين، والاشخاص المعينين اللي يشتروه مو كلهم يقولوا لك تجربتهم كانت رائعه، لان هذا اختبار. هذا فعلا اختبار لمين انت. والله العظيم هذا اللي خلاني حمسني شوي زياده، اللي يعني اختبار. يعني طبعا كان ممكن تختبر بشيء رخيص، مو لازم تشتري جهاز يا اخوي. ليش انت تشتري جهاز فقط عباره عن وورد بروسيسور بس، معالج وورد غالي متنقل ثقيل ياخذ مساحه زي كذا، حتى ما ينحط بشنطه صغيره. هذا أسوأ شيء فيه، اكثر عيب فيكم انك ما تحطون بشنطه صغيره يا فري رايت. السبب هو جمله واحده انا مؤمن فيها، وهي ابغى ادوات تفعل مهمه واحده او وظيفه واحده. ايش يعني؟ هذا جوالي نوكيا، هذا جوالي الشخصي، هذا نوكيا. في الفيديو حقي حق جرافينو او اس اللي هو هذا الجوال، هذا ما اعتبره كجوال متنقل اتواصل مع، هذا اعتبره كمبيوتر صغير معاي عشان اتسلى او اتصفح او آلة إنتاجية فيها تقويمي، فيها ما فيها من الأشياء وما ذلك. هذا دفتري اللي أكتب فيه منفصل، هذا كندل حقي اللي أقرأ فيه، ساعتي جارمن ما تسوي ما فيها سمارت انترفيس مثل ما عند آبل. أنا ضد الأدوات اللي تدعي أو تحاول تسوي عدة أشياء واجد. في فيديو ممكن شفتوه أنتم من قبل عن، بحاول أحطه هنا، وهو إيش؟ هذا الفيديو عن كيف كانت عندنا عدة أشياء، أدوات كثيرة، حاسبة، دفتر، تقويم، وكلها انتقلت إلى تطبيقات صغيرة داخل جهاز واحد. في البداية كان شيء يحتفل فيه في بداية التكنولوجيا، قبل ما نعرف، قبل ما تكون في دوافع مالية أن الشركات تسرق تركيزك، وأن يستخدم علم النفس واشياء صغيره في البيولوجي حقك او البيهيفيورزم او علم السلوك، كيف اتحكم فيك انك تستخدم تطبيق زياده. قبل ما هذا يوسخ الانترنت وقبل ما يوسخ الادوات، كان وقت الواحد يحتفل ان التكنولوجيا تتطور. قول في التسعينات ان الادوات هذه قاعده تتوفر بشكل اصغر واكثر متمكن. احس الحين عندنا كم 24 سنه من ذيك الفتره، ودنا نقول إن فشلنا شوي، إن فشلت الفكرة إنك تجمع كل شيء بجهاز واحد، إن كذا كثير مثيرات عليك بجهاز واحد. لاحظت لما أنا أفصل أدواتي إلى أدوات منفصلة معينة، تركيزي أحسن والأداة نفسها أحسن. الأداة يعني في مثل غربي يعجبني يقول لك A jack of all trades is master of none. عربي، الشخص اللي يسوي 30% في كل شيء لن يصبح محترف أو متقن أو متخصص في شيء واحد. مش حنا كذا تخصصات، عندنا متخصص في النيورولوجي، تخصص في الأسنان، وانت ما ودك تروح عند دكتور عام إلا في التشخيص الأولي، بس انت لما أحد يسوي لك عملية معينة تبغاه يكون متخصص، تبغاه يكون قضى طول عمره من علمه وحياته بس في هذا الشيء، المشكلة المعينة، صح ولا لا؟
طبعا في الان كتاب لو انت مهتم في الموضوع يقول لك يحاج عكس هذه الحجه. بحط صورته هنا اذا يهمك، ما قريتها بس شكلها مثير للاهتمام، انه كيف الناس ما ينبغوا يكونون زي كذا، موضوع جانبي. فبالنسبه لي انا محسن، هل انا ابغى اصير كاتب؟ ما ابغى هذه المقاومه، انا ما ابغى اختار هذه المعركه، معركه ان عندي كمبيوتر لابتوبي هذا اللي قدامي اللي تعودت اشوف فيه اشياء من تورنت، وتعودت فيه افتح فيه اسوي فيه اشياء. ردة فعل لما اشوف لابتوبي يشغل فيني كثير مثيرات معينه اني اشوفه وقت تسليه. هذا الجهاز اللي فهمته من بعض الناس اللي يسوون مراجعات، ارتبطت علاقتهم النفسيه فيه لما يشوفونه يلا جاء وقت الشغل، الحين وقت شغل مو وقت لعب. هذا اللي ابغى اشتري ايضا احد الاسباب اللي تشتري جهاز منفصل عن جهازك حق التسليه وحق الاديتنج. جهازي هذا اللابتوب يعني اعتدت فيه اسوي فيه اشياء كثيره لدرجه ماني قادر افصل فيه فكره بس الكتابه الا عقلي يروح يبتعد، يروح يشيك على فيديوهات، يروح. هذا اذا قدامك خلاص انت في حاله وضع الكتابه. كيف اعرف ان هذا الشيء ما قاعد افتي لك اياه من عندي؟ فيديو مره قديم اظن 9 سنوات ذكر، اظن سووا احصائيه او دراسه، يمديك تشوف الفيديو، وان الطلاب اللي كانوا في غرفه، الطلاب اللي كانوا في الجامعه، سكن الطلاب، تعرف سكن الطلاب كيف ضيق، حاط يعني سريرين قدام بعض، طاولتين جنب بعض بس هذا او مقابلين بعض. كيف الناس قدروا يدرسون بس باللمبه حمراء؟ ايش يعني؟ انك تحط السرير ورا ظهرك وتشغل لمبه حمراء وقت دراستك. ليش؟ انت كذا ترسل اشارات الى عقلك انه الان وقت الشغل. هذا الحاله لمبه حمراء، ايش قاعد تقول؟ الانسان لهالدرجه بسيط؟ ايوه لهالدرجه الانسان بسيط، حرفيا لمبه حمراء بس عشان تعلمك ان هذا الان وقت مختلف يا الكيوي، هذا وقت مختلف عن باقي الوقت، ساعد في انهم يدرسون اكثر. ولما تطفي اللمبه خلاص انت تعرف انه يلا انتهى الشغل. هذه الارتباطات في علم النفس موجوده حقيقيه، فانت تبغى ارتباطات خلينا نقول كيوز تشغلك، تحثك على فعل شيء معين. هذا الكيو حقي، هذا المثير حقي اللي انا ارجو منه انه يحدث بي يلا شغل، ابتعد عن كل شيء ثاني. خلينا نتكلم اللي ما عنده المال وخلينا نقول عنده المشكله ومستعد يحط الجهد، ايش ممكن تسوي؟ انا بفيدك. في سبردت رايتر ديسك، مجموعه اشخاص اللي صنعوا آلة كتابة من أدوات بسيطة موجودة، مثلا هذا الكيبورد مع جوالك، أو كيبورد ثاني مع آيباد قديم، أو مثلا جهاز. هذه أمثلة. شوف هذا واحد صنع هذا الشيء كامل. طبعا أنت ما ودك تصنع لا تصنع، بس إذا تبغى تصنع هذا بيعلمك كيف. في ناس يسوون أشياء بسيطة. هذا جهاز ما أدري وش هو قديم بس ما في عربي، كثير من الأجهزة هذه ما فيها عربي، فالناس يشاركون هنا إيش السيت أب حقهم من أدوات. دخلت هنا قبل ما اشتري هذا الجهاز. هذا جهاز يبدا مره مثير اهتمامي، شاشه صغيره، انك تابلت. شوف هذه امثله، مثال في شنطه صغيره، مثال. هذا مره مثير للاهتمام. جهاز صغير بوكس بالما، طلبته بنتكلم عنه بعدين، وكيبورد صغير في شنطه صغيره جاهزه. بس شوف معلقه، متى ما فتح الجورب او الغطاء حق الكيبورد، البوكس جاهز، تفتحه تخش جوجل دوكس، لا تستخدم جوجل او اي جهاز برنامج حقك خاص، متنقل معك، شيء متنقل. انا كنت بسوي كذا بدل ما اشتري ذا الجهاز، كنت بشتريه وارخص واحسن، بس ما عجبتني فكرة شيئين منفصلين اضافة عليه. ودي ما يكون عندي الخيار اني اسوي شيء ثاني، لان البوكس او الجهاز ذا الصغير عندك تسوي فيه اشياء ثانيه، فما ابغى شيء يسوي اشياء ثانيه، ودي شيء بس مهمه واحده، لان انا اي شيء قابل للفتنه بيفتني صراحه. فبس والله هذه امثله، يمديك تشوف هنا خيارات يمكن انت يجيك الهام، تلهم من بعض هذه الخيارات. هذا بوكس قديم مثلا، شوف هذا مثير اهتمام. هذا جهاز بوكس قديم اظن سعره ب 800 700، تلقاه مستخدم، كيبورد خلاص علقه وخلاص. ففي ناس يحاولوا يكتبوا بمكان بعيد عن باقي الملهيات. في طرق ثانيه، مو لازم تشتري جهاز كامل بهذا السعر، او يمديك تشتري لابتوب رخيص. ايضا خيار ثاني، تشتري لابتوب رخيص ويندوز ولا
ماك اير 2013 14 غير بطاريته، لسه بيكون ارخص من انك تشتري هذا الجهاز. وهذا اللابتوب حقك لا تحمل فيه ولا شيء، بس حمل فيه وش بيجز او المهم اي شيء تكتب فيه واستخدمه، واحذف عنه كل شيء. حاول تخليه مكرس للكتابة فقط. بس هنا بقول لك عندك مشكلتين. عندك مشكلة واحد، عينك لسه معرضة لشاشات بث الضوء في عيونك. هذا شيء هذا الحلو فيه انه يمديك تطفي النور خلاص وتشتغل على نور الاباجورة. فهذا شيء ايضا ما همني في اللابتوب. اضافة عليه فتنة ان او في شيء ممكن استخدمه على يوتيوب او ممكن استخدمه لشيء ثاني، ما ابغى الخيار موجود، ابغى شيء يشيل الخيار. ما ابغى المقاومة، ما ابغى اقاوم. كفاية الحمد لله بفضل الله كمية المقاومات اللي اقاومها في اليوم، ولا لازم اضيفها اذا اقدر ما اضيفها حتى لو يعني اشتري شيء. فهذو خياراتك. او على لابتوبك الشخصي في الخيار الاخير اللي بضيفه لك اذا انت لا مهتم في هذا ولا ودك تدفع ارخص شيء او ما ودك تدفع شيء. في تطبيقات مرة مثير للاهتمام، كنت افكر اجربه قبل ما اشتري هذا. اسمه محرر AI او AI اديتور. في خيارات ثانية. انا الخيار اللي عجبني هذا لانه عنده بعض المميزات وسعره كثير منطقي على اللي يقدمه. هذا محرر عندهم ما يسمى بالفوكس مود. اظن يمديك تشتري شراء مرة واحد، ما اظن هو اشتراك شهري. شوف هذا مثال كيف شكله. شوف حرفيا عبارة عن صفحة بيضة بس تكتب فيها كلام بس الانترفيس مرة جميل. اظن الصانع ياباني او ما شابه. عندهم فوكس مود. ايش يصير الفوكس مود؟ السطر اللي انت تكتب فيه بس هو يكون اللي عليه لون اسود، او باقي الالوان الكلمات اللي كتبتها فوق، يعني الجمل اللي انت كاتبها سابقا تصير رمادية، تصير كأنها مخفية لعينك. فانت كأنك عايش سطر لسطر، بس صفحة بيضة سطر لسطر يمديك تعيش عليه. مرة جميل، أثار كثير اهتمامي. يمديك تحمله على تطبيقات معينة على الأندرويد أو لابتوبك أو ما شابه. اللي ما عجبني فيه رجعنا لموضوع الشاشة واللابتوب فقط. فهذه الخيارات البديلة. فبس والله، فبكرة إن شاء الله في المستقبل راح نعرف، يعني نتكلم عنه لما أحوله عربي، ولما يعني نشوف هل هو تفشلت أو لا فيه، أو إن هل هذا كان خيار خاطئ مني أو لا. بس والله أودعكم. لو شفتي في الشارع وأنا ماسك هذا تجي تسولف معي؟ سولف معي.